تحبنيش محبتها ودايرة طول محبتها أنا لو كنت بعتيني ما كنتش همشي ناحيتها ولو جوايا بكرهني ما كنتش عمري حبيتها مفيش عندي سبب واحد يبرر نظرتي ليها رسمت سيناريو جوايا وصدقته وقلت لنفسي بتحبك وعينها عليك يا واد قرب يا واد قرب دي لسه في دنيتك داخله ولسه خيالها متخرب لحد ما مرت الايام وانا بخسر في كل قرار وعشت حياتي بتنازل وتغلط والتمس اعذار وكنت حمار مفكر ان لاجل الحب نفرط عادي في كرامه شوف نمرتها في موبايلي بحس شعور غريب جاي صوتي ينقلب اهدى واطول في الكلام ورخي وكل كلامها كان منهج مذكره حتى بالملخي وشايف انها كوني وشمسي وضلتي وناسي وبتاسف لاكون غلطان في حاجه عملتها وناسي اكلمها عن الحاضر وعن بكره وعن بيتنا وباخد رايها على طول في علاقتنا وهي كلامها كان اخر وخلاص وتمام صباح الخير مساء الخير ويلا سلام بطلع منها الكلمه بتروع الروح وكنت بقول ايه يعني في ناس بتحس مش بتروح لقيت افعالها زي كلامها بالوحده وبمشي ليها 100 خطوه ما تمشيش ليا ولا واحده انا زعلان على نفسي عشان شكيت كده في نفسي ودست عليا بالقلب